صباح النور، صباح الفل، صباح النور، صباح الجلنار، صباح الفل والياسمين والعنبر والريحان. قمت كالعادة الصباح، حضرت قهوتنا، زيت زيتونة عملت فيه معجون، قهوة، دقلة، هيك الحمد لله يا ربي. هيك هو. غبت عليكم مديدة طويلة، مش شوية برشا غبت عليكم. كهو هذه راني صورت صلوا برشا حصيلو قبل حتى الامتحانات متاع الصغار صورت صلي برشا، والله غالب تلهيت في جمعة l'oral، في جمعة الدفوارات، les examens، حصيلو الله غالب ما صورتش معاكم. راني اليوم إن شاء الله رجعت وعلى ربي. كما قلت لكم هذايا صورت presque قبل 3 جمعات هكاكا، ومن بعد قصيت قعدت نتلها بالصغار الحق. كهو لهنا خملت لهم بيتهم، عملت لهم والله تخميلة صغيرة مش كبيرة، ما تعمقتش، juste هكايا هزيت لهم كوفرتيتهم، رجلت لهم فرشهم، ما تعمقتش برشا. كهو شوية هكا وشوية هكا. الله غالب يا البنات، راني ما هبط لكمش، راني تلهيت بصغاري الله غالب. وبصراحة المونتاج يحب له وقت، يحب له تعب، معناتها مش بالساهل. هيك هو. لهنا مازلت ما شريتلوش بنك، فرش، حطيت له البنك اللي بالخبية. ما نعرفش، قلت نريقلو، نزلو النجار يريقلولي فرش، يولي فرش ببلاصة، وإلا نبيعو ونشري له فرش، وإلا قلت نخليه نحطه في بلاصة، نحطه شي في الصالة ولا حاجة. مازلت ما برمجتش الحصيلو، ما نعرفش، خاطر يقول لي يا ماما أنا أخويا في فرشه وأنا لا، مازلت نقول له بس بشوية بشوية، كل حاجة تصير في وقتها. هيك هو، ما تجيش حاجة سهلة والله. الحمد لله على كل حال. كهو المهم بيتهم محفوظة مريقلة. كهو زيد كهو خرجنا من المرمى والكل، كهو عملنا لهم البيت هذيا. ولدي كان مريض مقرب، والله قرب لي مسيكن، عدينا الكل حصيله بالواحد بالواحد، وطلعت له السخانة، شريت له الدواء اللي في رالكون، شريت له زاد هذيك تاع الجريجم، نوفاكلاف، هيك هو حصيله. عملت له الزهر والعطرشية، روح 5 لاباس عليه من القراية. بسم الله، قال لي يا ماما بردين، فجأة تقلب ولا بالسخانة يقلي. كاو رصات لي بالدوايات، وكاو كلمت له بو شرا له الدواء من الفارماسي، وانا جاب ربي عندي زهر وعطرشية وقارص، كاو غلفته وعطيته شوية دواء، كهو ورقد. هيك هو. كاو ربي يشفي كل مريض، حتى الطقس كل مرة كيفاه. هيك هو لهنا لبيت رجلتها وكي محفوظة مريقلة. هيك هو لهنا خرجت نشمس في الكوفرتيت نتاعهم، قلت لكم معناتها دورة خفيفة وبرا للبيت نتاعهم، معناتها جوست هكايا لازم نريقلها. وهذا ولدي الصغير يتبع فيا من شيرة لشيرة، وين نمشي هو يتبعني. رو عامل فيا الصغير، عامل فيا، عامل. ريتو يا البنات تفتقوا لي والله جدد الكوفرتات نتاعهم، تفتقوا لي من على الجناب. هيك هو. توا دخلت للكوجينة، عملت مقارونة صوص، جيت بحذايا خالتي خليلة، ربي إن شاء الله يفرحها إن شاء الله ويشدها بالصحة البدن إن شاء الله. الكبير والله باهي، أقسم بالله باهي بالنصيحة، باهي يعاونك هكا بالفكرة، يعاونك بصحة البدن والله الحق. خالتي جات بحذايا عاونتني ما خلت ما عملت معايا والله. حسيلو طيبت فطوري عادي، عملت مكرونة بالشوابي وكهو معناتها هكا، وقعدت نغرف للفطور. حسيلو كي سخونة من نشهيكم موزوزة شوية حسيلو مع قرين فلفل مقلي وديما يمشي. الحق جات عاونتني، الحق ماني خرجت من مرمى وكل، الحق جات عاونتني. خرجنا l'argentière الكل، غسلنا الماعون الكل متاع l'argentière الكل والله اقسم بالله. ربي معاها ان شاء الله، ربي يشدها بصحة البدن. ولا بيتت حذايا ليلتين، الليلة الأولى وزادت الليلة الثانية. نمشي نوصل الصغار ونجي نلقى الماعوني مغسول، دنيتي مريقلة، كل شي مريقل والله بالرسمي. ربي يشدها بصحة البدن وضو البصر يا ربي والله. يرحم والديها إن شاء الله، إن شاء الله في ميزان حسناتها. والله خالتي بالدنيا، ربي خلي لي خالتي الغالية، خالتي فتحية الغالية. كولا هنا قعدت نحضر في الفطيرة. والله قلت شو يا ربي باش نطيب يا ربي، اي برا نمشي نطيب مكرونة صوص. حليت ال congélateur لقيت عندي شوية شوابي هكا، قلت خليني نطيب بيهم هكا، طيبت بيهم وريقلنا بيهم امورنا. فطيرة فطرنا فطيرتنا كويستي كعيبة ليم هكا، ومن بعد انطلقنا ل l'argentière، غسلنا الماعون متاعها الكل، هبطناه كله هبطناه الحق. كون بعد كدينا والكل، ماني حولت l'argentière لشيرة أخرى حاصل وبدلت الديكور. لهنا باش نغرف للصغار زيادة. أما بالحق والله الكبير يبدأ يوجهك وينصحك وكل شيء، وربي يعيشهم لنا إن شاء الله، طول في أعمارهم. والله عاونتني وسهلت عليا الحق، والباقي راني نقولوا واحدة غاطسة معناتها، في عوض نكمل في ساعة نكمل بعد وين وين. اوكي يا البنات، ريتو شي هبطنا l'argentière الكل، هكا ال service الكل، هكا الكل وغسلناه الكل الكل الكل. عصيلو عملنا طاولة لبرا فرشنا عليها ملحفة باش يستقطر، كو انا نغسل ونشلل وهي ساعات تجي تشلل معايا وتحط. حسيلو والله يا البنات تغبروا لي هاكم les vases، ما هو بالتكسير والكل، والله خبيتهم معناتها غطيتهم، اما شي ديما الغبرة والله تدخل زايد. هيك ربي شد لي في صحة بدنها يا ربي يا ربي. لهنا الطاولة هي حطيناها في الشميسة هكا الكل مغسول مريقل، في الشميسة هكايا. حسيلو المغرب واحنا ندخلو، واي تمسحو وانا ندخل هكا. لهنا شاحو معناتها الماعون والكل. مسحت لي والله هي مسحت لي l'argentière، انا رجعت هكا البلارات كو قعدت نرجع في الماعون اللي فيها، حاولتها غادي في ال coin. شقاولكم يا البنات منجمش نعمل هكا incliné خاطر معرض لل fauteuil. وزيد الشباك زادا يولي ما يتحلش. لهنا قعدت نريقل ونريقل في هكايا ال service متاع القهوة متاع الحليب متاع القهوة الكحلة، كاو les services اللي عندي الكل. كاو يا ربي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. حسيلو مرة نقول هكا نخليها غادي، ومرة نقول نحولها في ال coin الآخر وما نعرفش. قولوا لي يا البنات اش قولكم نحطها غادي؟ OK. علقت زادة التلفزة، كانت table في بقعة ال argentière، كانت table نحط عليها التلفزة، نحيتها وعلقت فيها علقت التلفزة هكا معلقة خير. وقعدت ننظم هكا بشوية بشوية ونسيس مادام الصغار مش هنا. واحد يخاف من التكسير والله. أما والله ارتحت الحمد لله يا ربي، كل شي هكا مغسول نظيف عفيف هيك. أنا جبت السلوم باش نطلع الفوق باش نحط les vases. قعدت هابطة طالعة هابطة طالعة، خاطر خليلة قعدت تمسح لي في الماعون وفي les vases، قعدت أنا هابطة طالعة، أو كتحط لي هي هكا تقرب لي، وأنا كان نطلع ونهبط هكا شوية sport. حصيلي والله اللي يعمل حاجة يرتاح منها اقسم بالله. هيك ولهنا كملنا نظمناه. اش قولكم يا البنات، عملت زيادة دهنة هكيا، دهنة في اللون هكيا بني في ال marron هيك وماس ريقلناهم هكا. اش قولكم يا البنات، ريقلت ال argentière متاعي مغسولة من الفوق للوضع، حتى هي تغبرت لي ياسر. العقبة للبلاكار.